مشغول من فترة ومهمل في الجهاز، وحالته زي ما انت شايف كده، كله تراب ومنافذ الهواء مسدودة وشكله بقى سيء جدا، وده نتيجة 3 شهور اهمال. فتعالى اقولك تنضفه ازاي واكلمك عن القطع شوية. اول حاجة هنبدأ نفك كل الاسلاك من الجهاز ونشيله في مكان فاضي عشان نشتغل على النظافة. هتفك الواجهة، غالبا بيكون في 4 مسامير للازاز او على حسب نوع الكيس بتاعتك، بس خد بالك على المسامير والقواعد الجلد، حاول تحافظ عليها عشان مش هتلاقي زيها. وبالنسبة لنوع الكيس فهي الجيجا بايت سي 200، شكلها جميل لكن تهويتها مش افضل حاجة، خصوصا اني كنت مستخدم مروحتين بس مع مروحة الكيس وكان ادائها معقول. وبالمناسبة هم ديب كول ار اف 120 ملم، وكان اضاءتها ثابتة مش ادريسابل بس شكلها حلو. طيب قبل ما نكمل هقولك هتحتاج ايه. اول حاجة اي نوع فرشة ناعمة عندك، ومنفاخ صغير او استشوار، وهتشتغل على البارد اكيد. وهتحتاج مناديل كتير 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 جدا يعني. اول حاجة استخدمت الفرشة ومسحت التراب على قد ما اقدر، بس حسيت الجهاز محتاج تنظيف اكتر فقررت افك كارت الشاشة. فكيت السلك ال8 بن، وبعد كده شلت المسامير ووسعت مكان للكارت عشان يخرج بسهولة، وبعد كده ضغطت على الكليبس بمفك وهوريهولك واحنا بنركب بالتفصيل. وبعد ما فكيت الكارت قلت افك الظهر وانضفه بالمره، وبعد كده بدات افك مراوح الكيس لانها كان فيها كميه تراب مش طبيعيه. وبعد ما فكيتها كان متاح امسح اماكن اكتر في الجهاز وبسهوله. وما تنساش تشيل فلتر الباور سبلاي وتنضف مكانه كويس. ورجعت انضف الاماكن اللي متجمع فيها التراب بمناديل عشان المنفاخ ما كانش نافع. وحاولت انضف مروحه البروسيسور في مكانها وما فكيتهاش لان المعجون الحراري لسه مش محتاج يتغير. واستخدمت المناديل مع قلم رصاص ونضفت المروحه كويس، واستخدمت الاستشوار على البارد وعليته على الاخر وجاب نتيجه كويسه في التنظيف. بس امسك المراوح وانت شغال. خلصنا المرحله الاولى وكان فاضل مروحه الكيس، فاضطريت افتح الوش بمفك بالراحه عشان الكليبسات، وبدات انضف المروحه والاستشوار ساعد وانا ماسك المروحه عشان ما تلفش وتثبت التراب. وبعد ما خلصنا قفلنا الكليبسات، جينا لاهم مرحله. بدات انضف المراوح بالراحه بحيث ما اكسرهاش، واخدت وقت كتير لان التراب كان متراكم، بس النتيجه تستاهل الصراحه. وقعدت العب شويه بالاستشوار واشغل بيه الاضاءه بس محدش يعمل كده في البيت، تمام؟ المهم وصلنا لاهم قطعه وهي كارت الشاشه. هو بقاله 2 سنين، فلو فكيته هيطلع من الضمان لان ضمانه 3 سنين، وهو اصلا حرارته مستقره، فالمعجون الحقيقي كده اداؤه كويس. فقعدت فتره انضف الكارت والمراوح بحذر جدا عشان ما تتكسرش معايا. والكارت هو ال 1660 سوبر من اي في جي اي، نسخه المروحتين، وده كارت 6 جيجا اداء متوسط وتقدر تشتغل عليه مونتاج فول اتش دي مرتاح. والكارت بقاله 2 معايا واداؤه كويس، بس بطيء شويه في مونتاج ال 4K. المهم خلصنا تنظيف والكارت رجع جديد حرفيا، كنت راضي جدا بالنتيجه. نبدا نركب كارت الشاشه. لو تلاحظ ده الكليبس اللي قلت لك عليه، بيكون مقفول كده، فلما تضغط بيطلع الكارت، انما واحنا بنركب دلوقتي هنسيبه مفتوح. وخد بالك المكان اللي على الشمال ده بتفك منه مسمارين كده بحيث توسع مكان للكارت عشان يركب معدول. ما ينفعش ابدا تتني الكارت وانت بتركب، ممكن تكسر السوكت. طيب بعد ما ركبته هتربط المسامير اللي في الجنب وترجع الواجهه مكانها، وهترجع الكابل ال8 بن مكانه بالاتجاه المظبوط. واخر خطوه هنربط كل المراوح بالاتجاه الصح، ودايما الوش بيكون بيسحب هواء، فخد بالك وانت بتركب من الاتجاهات. وهترجع كل توصيلات المراوح في البورده. وهي بالمناسبه الام اس اي بي 450 توموهوك ماكس، وكانت ممتازه معايا، بس ما كانش فيه غير مكان واحد للاس اس دي. كنت مركب واحد من كينجستون 480 جيجا وكانت مساحته قليله، انصحك بالواحد تيرا. وبالنسبه لباقي القطع فالباور سبلاي كان من بينيفيكس 600 واط 80 بلس، ومش عارف بنطق اسمه صح ولا لا، بس يعني كمل الفيديو. وما حصلش منه اي مشاكل لمده 2 سنين، لكن خاماته متوسطه، يفضل تجيب حاجه اعلى زي البرونز او الجولد، وده طبعا حسب تجميعتك. وبالمره ما تنساش ترجع فلتر الباور سبلاي، وهتركب الازاز وتمسحه كويس جدا. وبس كده، دي كانت تجميعه بستخدمها من 2 شغل ومونتاج، وعملت بيها فيديوهات كتير جدا، وما كنتش بلعب غير كل 2-3، بس ما كانتش بتقول لا، فالحمد لله. وبالنسبه للتجميعه الجديده ليها فيديو مفصل من اول التركيب للاداء وكل حاجه حرفيا، ويظهر لك على الشاشه دلوقتي. وبس كده، بتمنى لكم التوفيق. سلام.